بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية. الرؤية وصلت لي بتقول: رأيت إني أسمع ساعة النوم. أحد يعني في اللي هو شخير النوم، وهذا رجل يعني شخص تعرفه يعني. تمام. طبعا هي شافت دي رؤية، هي ما عندهاش حد في البيت بيصدر هذا الصوت. الشخير يا جماعة طبعا كلنا عارفين اللي هو الصوت اللي بيصدر من الأنف أثناء النوم. تمام. طب ده معناه ايه؟ للأسف الشديد أنا بقى أولها هيبقى عام عشان الكل، أي حد فيكم يرى هذه الرؤية يعلم إن هو هيسمع كلام قاسي، نابي، سيء، كلام في منتهى السوء، الفاظ يعني نقول الفاظ شوارع او حواري. ها تمام. عمرك ما كنت تتخيل انك تسمعها من الشخص ده، سواء بقى الشخص ده رجل او امرأة. عمرك ما كنت تتخيل ان هذا الشخص اللي امامك تسمع منه مثل هذه الالفاظ، وهتكون صدمة. يعني الرؤية دي هتكون صدمة لصاحبها، يعني لما يشوف الشخص اللي هيدخل في حالة صدمة فعلا، هيبقى منذهل من الأسماء ومن الألفاظ اللي سمعها منه. دي بالنسبة لرؤية الشخير في المنام. أتمنى تكونوا استفدتوا بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.